صباح الخير على الزملاء محمد جوهر ونوال الحضري وسارة نجيب. السيدات والسادة، أسعد الله صباحكم بكل خير موجز الأنباء. وجه الرئيس عبد الفتاح السيسي بمواصلة التنسيق بين القوات المسلحة والشرطة والتحلي بأعلى درجات الاستعداد القتالي في استهداف البؤر الإرهابية بأقصى درجات الحزم مع الحفاظ على سلامة المدنيين. جاء ذلك في اجتماع عقده الرئيس السيسي بالفريق أول صدقي صبحي وزير الدفاع والإنتاج الحربي وزير الداخلية مجدي عبد الغفار والفريق محمود حجازي رئيس أركان حرب القوات المسلحة، إضافة إلى لفيف من كبار قادة القوات المسلحة والشرطة. بحث الاجتماع تطورات الأوضاع الأمنية خاصة في شمال سيناء والخطط الأمنية التي تنفذها القوات المسلحة والشرطة لمحاصرة البؤر وملاحقة العناصر الإرهابية. أعرب الرئيس عبد الفتاح السيسي عن تطلع مصر لتعزيز التعاون مع الإدارة الأمريكية الجديدة، مؤكدا على أهمية العلاقات الاستراتيجية بين مصر والولايات المتحدة. جاء ذلك في اجتماع عقده الرئيس بوفد من مجلس أعمال الأمن القومي الأمريكي، وهو منظمة أمريكية غير حكومية. وخلال الاجتماع أكد رئيس الجمهورية على أهمية التوصل إلى حلول لأزمات المنطقة بما يحفظ وحدة وسيادة الدول ويدعم مؤسساتها الوطنية. كما أكد الرئيس على أهمية التوصل إلى تسوية عادلة وشاملة للقضية الفلسطينية في تحقيق الاستقرار بالشرق الأوسط. من جانبه أكد الوفد الأمريكي تطلعه لتعزيز العلاقات الاستراتيجية بين البلدين، كما أشاد الوفد بما تحققه من إنجازات أو بما تحقق من إنجازات في مصر على مدار العامين الماضيين. أعلن المهندس شريف إسماعيل رئيس مجلس الوزراء أنه سيتم مساء اليوم الخميس الإعلان رسميا عن تسعيرة الدواء الجديدة. من جانب آخر، وافق مجلس الوزراء في اجتماعه أمس على تغليظ عقوبات مخالفة قانون تنظيم الزراعة ونقل الأعضاء البشرية بمقابل مادي. وبمقتضى التعديلات تم تغليظ عقوبة المخالفين للقانون بحيث تصل إلى السجن المشدد 15 عاما أو غرامة نصف مليون جنيه، كما تصل العقوبة إلى الإعدام إذا أدت العملية إلى وفاة الشخص الذي تم نقل العضو منه إذا تم نقل الأعضاء عن طريق التحايل أو الإكراه. خلال زيارته الحالية إلى برلين، يلتقي سامح شكري وزير الخارجية اليوم بنظيره الألماني فرانك شتاينماير. وكان شكري قد بحث مع وزير النقل والبنية التحتية الألماني تعزيز تعاون البلدين في مجال النقل الجوي والسكك الحديدية والتدريب. وأعرب شكري عن تطلع الحكومة المصرية لاستكمال دعم خطوط الطيران بين البلدين لتعزيز حركة السياحة الألمانية إلى مصر. أعلنت وزارة الخارجية نجاح جهودها في الإفراج عن 3 من المواطنين المصريين احتجزوا في إثيوبيا منذ بضعة أشهر في أعقاب الاضطرابات الأخيرة هناك. وصرح المستشار أحمد أبو زيد المتحدث الرسمي باسم الخارجية بأن الوزارة نجحت في الإفراج عن كل من طه منصور وهاني العقاد وحسن رمضان سويلم، حيث تكللت جهود التي بذلتها الوزارة منذ القبض عليهم إلى الإفراج عنهم دون توجيه أي تهم وعودتهم إلى القاهرة. أقر الرئيس الأمريكي المنتخب دونالد ترامب خلال مؤتمر صحفي هو الأول منذ انتخابه قبل شهرين بأن روسيا قد تكون هي المحرك لعمليات القرصنة المعلوماتية التي شهدتها الانتخابات الأمريكية. وخلال المؤتمر نفى ترامب أي علاقات تربطه بروسيا، مشيرا إلى أن المعلومات التي تبثها وسائل إعلامية في هذا الصدد زائفة. كما اتهم رئيس المنتخب وكالات الاستخبارات الأمريكية بتسهيل تسريب معلومات روسية تشكل خطرا عليه. وعلى صعيد أعماله الاستثمارية تعهد ترامب بالاستقالة من جميع مناصبه لتجنب تضارب المصالح. وإلى تطورات الأزمة السورية، حيث أعلن مصدر دبلوماسي روسي أن محادثات السلام بشأن سوريا في العاصمة الكازاخية أستانا ستعقد في 23 من الشهر الجاري تحت رعاية كل من روسيا وتركيا وإيران. يأتي هذا بينما نفت فصائل المعارضة ما رددته الحكومة السورية عن التوصل لاتفاق ينص على دخول الجيش وادي بردة لإصلاح مضخات المياه التي تمد العاصمة بالمياه. من
ومن جانب آخر أعلن الجيش التركي مقتل 11 عنصرا على الأقل من داعش في غارات شنتها مقاتلات تركية ضد مواقعهم بمدينة الباب في ريف حلب الشرقي. سيدات والسادة، ختام الموجز بعد قليل أخبار الرياضة.